هي ربحاتك. وفينكم اصحاب؟ غنضربوكم بثلاثه، غنضربوكم بخمسه. الا خسرت الوداد بجوج راه خصهم يفرحوا، غنديروا لكم، غنفعلوا لكم. فينكم؟ واش ما حشمتوش؟ وهادو راه زعما لعبوا في الوداد وهزوا ال tenue. احترموا الجمهور، احترموا التاريخ ديال الفراق، هضروا على الكور. فين؟ لا، دابا قبل الماتش غنربحوكم بثلاثه، ولا بغات خمسة نربحوكم بجوج، نربحوكم ب 16، نديروا لكم فعلكم. خسرتي، سير تحشم، حشم كون لا تخرج العيني. لا الوداد، لا الوداد ما خصهمش يفرحوا بهذا الانتصار. الماتش كله من اللور. ترى المغرب demi-finale ديال coupe du monde، عب اللور، عاجي عاجي ورجع اللور، عاجي و défendi. وانت لالي العام الماتش كله انت طيح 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 اكثر من النيض. علاش ما ربحتيش؟ ياك الماتش كله انت طيح وحنا طايحين. فاش قالها امين بناش في الندوة قلنا لها السي طايحين وربحهم، نوض دقدقهم، نوض عطيهم، دير لهم. لا، ما خصهمش يفرحوا حيت رجعوا اللور. ورجعوا اللور وبين لنا البراعه ديالك وبين لنا الافكار وبين لنا. خسرتي، سير تكمش ورياح وخليها تدوز. صافي خسرتي، حشم على عراضك، واللي قال شي حاجة يتحمل المسؤولية ديالها. تك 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 الهضرة الخاوه انت خاسروا. دابا الوداديين ربحوا، ما خصهمش يفرحوا. انت اللي خسرتي، شنو خصك دير؟ جاوبنا على هذا السؤال الله يرحم لك الوداد. حنا الوداديين نقول لهم ما تفرحوش، رجعتوا اللور ما تفرحوش. واخ انت اللي خاسر بهذا الشيء اللي فيه الوداد كله، شنو خصك دير باش نعرفوا؟ الله يرحم لك الوالدين. هضروا شوية على الماتش. كاينين شي وحدين الحاج ما عندوش علاش يحشموا. واش تكون يحشموا على شي حاجة؟ صاحبي واحد لعب في الوداد، لعبتي في الرجاء ولعبتي في الوداد، في واحد الوقت دافعتي على ال tenue ديال الفرقة. اصاحبي احترم الجمهور، احترم راسك، احترم. غنضربوكم. الشيء هادو اللي كيقولوا هاد الهضرة عارفهم بانهم ما لعبوش كره، ما لعبوا، حيت الكره باينة في الديربيات. هذاك اللي كيكون مسالي وما دايراش معاه وداك الشيء كيجي حتى للديربي وربي كيوفقو وكيجيب الله التيسير.